السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع جديد قناة أبو باهدين للتكييف والتبريد. اليوم سأتكلم لكم على المخطط الكهربائي لمكيفات السبليت التي تتكون من تقريبا 3 خطوط كما نلاحظ. عندنا الواحد واثنين وثلاثة. أنا كنت تكلمت على الوحدة الداخلية قبل، يعني كيف تتم عملية من الوحدة الداخلية. الآن سأتكلم بالتفصيل على الوحدة الخارجية وكيف تشتغل، وما تقريبا عن طريق الكونتاكتر الذي يكون موجود. لأن تكلمت لما يكون 1 2 3 فاثنين، الواحد والاثنين هم الفازة والنتر، وثلاثة هي الإشارة التي تأتي من الوحدة الداخلية، يعني من الرولي، وتعطي إشارة لرقم 3 عشان يشتغل كمبروسر بعد دقيقة أو دقيقتين على حساب الشركات. فهذا المكيف سأقوم بشرحه عن طريق في الخريطة الكهربائية نلاحظ، وسأشرحه في المكيف نفسه. أول شيء سنقوم بالبداية وهي الشرح على الخريطة حتى تتضح المعلومة، عشان لما أقوم بالشرح في المكيف تكون جميع المعلومات واضحة جدا. فالشرح على الخريطة عشان أي واحد يعني ممكن أنه يقدر انه يتعلم قراءة الخريطة بطريقة سهلة جدا، يعني بدون اي مشاكل. ف لو لاحظنا من هنا عندنا الانيتي او اندور، يعني الوحدة الداخلية. فنلاحظ أنه رقم 1 و2 فهم تقريبا، أنا قمت بتغيير هنا في موديفيكيشن قمت بها، هو أنه كان الاثنين هو رقم يعني هي الإشارة التي تأتي من الوحدة الداخلية، فقمت بتبديلها في الرقم 3. فسأقوم شرح على أساس أن 3 هي الإشارة التي تأتي من الوحدة الداخلية الرولي، والاثنين هي الفازة والمتر. فعلى حساب هذه عشان تكون واضحة، لأنه بعد المرات تغيير تيجي شركات تقوم بوضع الاثنين هي الرولي، و3 و1 هي الفازة والنتر. فبالتالي تكون إشكالية أنك تتبع الخريطة حتى تعرف بالضبط ما هو هذا، كيف يتم عملية التغيير لو قمت بتغيير. أول شيء سأتكلم عليه هو رقم 1. كما نلاحظ عندنا هي الفازة، نلاحظ هو مكتوب النتر 1 هو رقم النتر. فنلاحظ أن النتر هو البلو، جاء إلى الكبستر بالنسبة للكمبروسر، ومن هنا راح على رينين بالنسبة للكمبروسر. هذا أول خط. الخط الثاني على نفس النتر راح من هنا ذهب إلى، ملاحظ البوبينة هذه، البوبينة هذه بوبينة الكونتاكتر، يعني 220 ذهب إلى هنا وجمع مع هذا وقام بإعطاء الكهرباء على منها أعطاء الكهرباء للبوبينة أول شيء، وذهب إلى المروحة ليعطي الكمة للمروحة. هذا أول شيء بالنسبة لرقم النتر رقم 1. كما تكلمت رقم 3 سأتكلم عليه على أساس هو الكهرباء الفازة. ف3 كملاحظ هي الفازة، ذهبت من هنا إلى الرولي الكونتاكتر الوحدة الخارجية، وهو يكون مفتوح كما نلاحظ رقم 4 و6 مدخل، والمخرج ذهب إلى الكوما بالنسبة للكمبروسر. فهذه هي الفازة. أنا قمت هنا في هذه الخريطة الثانية تعديلها يعني للتذكير بس. سأقوم بالنسبة للإشارة التي تأتي من الوحدة الداخلية للوحدة الخارجية عشان تقوم بتشغيل الكمبروسر والمروحة، فهي على خطين. أول خط كما نلاحظ هو هذا، فهو يذهب على الأوفرلود 1 2 HP، يعني الضغط العالي مركب على ماسورة الضغط العالي، وبالتالي يروح على الكونتاكتر البوبينة تبع الكونتاكتر. نلاحظ هذه البوبينة هنا. أول تكلمنا على النتر، وهذا هو الفازة الإشارة التي تأتي من الوحدة الداخلية. بالنسبة للسلك الثاني فإنه يعطي إشارة للمروحة، كما نلاحظ أنه ذهب من هنا
فراح على الكبستر، أعطى لي الكبستر، ومن الكبستر لاحظ هنا ستارت. هذا ستارت بالنسبة للفاين موتور يعني المروحة الخارجية، وهذا هنا بالنسبة لرينين هذا هو الكبستر، وهذا هو الكبستر بالنسبة للكمبروسر. كما لاحظ عندنا هنا رينين، عندنا هنا ستارت، وهذا الكوما الداخل للكمبروسر. يعني الخريطة بهذا الشكل. الآن سننطلق إلى شرحها على المكيف بالتوضيح. فكما تكلمت النتر رقم 1، فنلاحظ أن السلك الأزرق هو هذا، جاء على الكبستر، مدخل للكبستر، وهنا عملوا شنت وراح على الكمبروسر، رنين بالنسبة للكمبروسر. هذا أول سلك. ثاني سلك الأزرق تكلمت عليه سابقا، هو ذهب إلى البوبينة. هذه هي بوبينة الكونتاكتر، والبوبينة مشتركة نفسها مع سلك ثاني ذهب إلى الكبستر بالنسبة للمروحة. كما لاحظ الكبستر هنا 3.5، فالكبسترات حقت المراوح تختلف من شركة لشركة، في 3.5، في 5، في 2.5، يعني شركات كثيرة، وكل شركة وتعمل كبستر حسب المروحة التي يكون موجودة على المكيف. فهذه هي طريقة. بالنسبة تخلصنا أول من النتر الذي يكون على الأزرق. 2 هي الفازة تكلمت عليها، قمت بتعديل، كانت في 3. لاحظ في الخريطة كانت 3 هنا، يعني الأسلاك تبع 3 كانت. هذه هي السلك اللي جاي من الوحدة يعطي إشارة من الرولي، أنا قمت بتبديله هنا عشان يكون سهل في التركيب، فأصبحت هذه هي الفازة. فالفازة داخلة على طول كما لاحظ على الكونتاكتر، وخروجها الأسود كما لاحظ ذاك، وذهبت إلى الكوما بالنسبة للكمبروسر. هذا بالنسبة لرقم 2. بالنسبة للإشارة التي تأتي من الكارت الإلكتروني هي 3، وعندنا سلكين. السلك الأول وهو كما تكلمت يذهب إلى الأوفرلود. سأوريكم الأوفرلود. هذا هو الأوفرلود مركب على باين الآن. الأوفرلود هذا مدخل ومخرج 220. هذا الأوفرلود 220، يعني ياخذ ضغط الحماية بالنسبة الضغط العالي للخط الدفع للكمبروسر، وبعد ذلك يرجع إلى البوبينة حقت الكونتاكتر. فآسف، بالنسبة الكونتاكتر فيرجع إلى هنا للكونتاكتر، وبالتالي يقوم بتشغيل البوبينة. في حالة كان مشكل في الهاي بريشر فإنه يتوقف، وبالتالي يوقف الكونتاكتر ويوقف الكمبروسر. هذا السلك الأول. السلك الثاني فهو تكلمت عليه كما تكلمت عليه، فهو هنا ملاحظ ذهب على الكبستر. آسف لأنه سويت خطأ في الأول في الأسلاك. فهذا السلك هو أعطى الإشارة للبوبينة، لكن أنا تكلمت على النتر، فهو هذا النتر راح على ما راح على الكبستر. آسف لأن الغلط اخترت علي الأسلاك. فهذا السلك راح على الكهرباء الداخلة للمروحة كما لاحظ. أما السلك الثاني الأسود اللي جاء من الأوفرلود وجاء على البوبينة، ملاحظ هو هذا.
أما السلك الثاني فهو الذي يشغل النتر بالنسبة للكباستر. فهذا هو الاختلاف اللي حصل معايا في الأسلاك. فهذه هي تقريبا الخريطة موضحة على الخريطة على المكيف الوحدة الخارجية، وكيف تتم عملية التشغيل. فتقريبا عندنا الكباستر بالنسبة للكمبروسر، والكباستر بالنسبة للمروحة. الكمبروسر رينين ستارتين على حساب موجود في العلبة اللي تحت. فهذه هي عملية التشغيل التي تقوم فيها المكيفات سبليت ب3 أسلاك للوحدة الخارجية بمساعدة الكونتاكتر. وإن شاء الله سأشرح لكم الشرح الثاني، هو دخول سلكين للوحدة الخارجية وخروج سلكين من الوحدة، دخول الوحدة الخارجية سلكين وخروج منها سلكين ودخول على الوحدة الداخلية، فلا يكون موجود الكونتاكتر. سأشرحها إن شاء الله عما قريب. فهذا كل شيء، أرجو أن الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جديدنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.